قلبي جمرة نحلت ببديه والليل أدرى أقول لنسمة هبت سحيرا تفوق شذا عن المسك السمين. بحقي مكورا الأكوان جهرا وملسك بالندوى والغيس أجرى. بحقي مدبر للعبد أمرا ومن بك في دياج الليل أسرى. في حال الأحبة خبروني فما عن حبه قلبي تسلى وما لي سواهم أظهرت ميلا. أقول ودمع عيني قد تدلى أعهدي بهم باق وإلا تناسوه قديما منذ حين. فإن كانوا لسوا ما كان عندي ولم يتذكروا عهدي وودي وغيري وصلوا وتركت وحدي وجسمي عذبوه بنقض عهدي وجاري قد يفاني من أنيني. فما عن حبه قلبي تسلى وما لي سواهم أظهرت ميلا. أقول ودمع عيني قد تدلى عهدي بهم باق وإلا تناسوه قديما منذ حين. ألا يا نسمة حكموا بهجري. ألا يا نسمة قد حار فكري. ألا يا نسمة قد عير صبري. ألا يا نسمة قد ضاع أمري وهم فرضي ونفلي ثم ديني. ألا يا نسمة ما العيش سهلا. ألا يا نسمة ما القتل حلا. ألا يا نسمة ما الهجر عدلا. ألا يا نسمة من لام إلا ويرجع في الوعود كالمدين. فإن كانوا
وعلى على عهدي أغاروا وذكري شغلهم ولهم مدار ووصل الغير عندهم حرام وهم مثلي سهارا لا يناموا فديتك يا نسمة تبشريني. سألت النوم قلت له تعالى وذرني لحظة ألغى الانتحالا لعلي فيك أنظره خيالا وأرتشف اللما عذبا حلالا ويرجع لي رشدي مع يقيني. فقال النوم من ذا القول دعنا أمثلك بي حبيب قد تهلى فما لك ما لك بالغرام أيا معلى أترضى أن أمر بجفن مضمى فيأخذني الغرام ويبتليني. بجمل جمل كنا عصبة وإمامها هذا الجمل أول كاتبي السادة الأطاب فينا أنجم وبنا أبو الدنيا وأول تعيبي إن بجمع الجمع كنا عصبة وإمامها هذا الجمع أول كاتبي السادة الأطاب فينا أنجم وبنا أبو الدنيا وأول تعيبي وكذلك الأواب مما خلفوا داود يرضى من حكيم الصائب عن عند نوح من نبي بين ناكر من جاهر ومخاطب وكذلك الأواه بين دموعنا سرا ينادي للسميع الواهب أما الكليم فقد بدا في حلة ويداه نور جناح الرائفة أم الكليم فقد
في حلتي ويداه نور في جناح الراهب لا زال يلغى كل يوم دكة بعد الإفاغتي من خطاب الطالب وابن الفتى السيد عارف نفخة أضحى بريء للعزيز الغالب وأئمة الدين الكرام بجمعنا كل ينادي يا نبي يا نبي كل ينادي يا نبي يا نبي الشافعي مع السلاسل يجمع أن الصلاة بضاعة للراغبية من كان في المقام يرى معي من كان في هذا المقام يرى معي صديقها هذا النور فوق الحاجب أما أبو حفص يرى في وجهه نظر وليس به لغوم اللاغب بذي النورين عثمان يرى أثر الحياة كما يرى في الغاضب واذكر أخا هارون ذلك بحره لا تغتل فيه عبارتي ومناظبي لا شك أن لا شك أن الغول فيهم راحة فارغب إليه لا تكن كاللاعبين والحشد في هذا المقام الغول لا يغوى على تبيانه يا صاحبي هذا كلام لا ترون مثيله لا شك تلك عجائبي وغرائبي